على ضفاف الساحل الشمالي لقارة أفريقيا، استطاع الفينيقيون تأسيس إحدى المدن العظيمة التي كانت في حقبة من تاريخ العالم القديم مركزا لإمبراطورية كبيرة حكمت مساحات شاسعة وأخضعت لحكمها شواطئ المغرب الكبير وصقلية وإسبانيا، وقد عرفت هذه المدينة باسم قرطاج. نرحب بآرائكم ومقترحاتكم التي تتوافق مع سياسة قناتنا فيما هو مرتبط بالمواضيع التي من الممكن أن نعرضها عليكم. تقع قرطاج في بلاد تونس بالقرب من مدينة تونس، وهي كلمة فينيقية من شقين، قرط حدشت، ومعناها المدينة الجديدة، وقد تم تأسيسها سنة 814 قبل الميلاد. اكتسبت مدينة قرطاج أهميتها من موقعها الجغرافي الاستراتيجي، كونها تقع بين شرق وغرب البحر الأبيض المتوسط، مما سهل عليها التجارة، فذهبت سفنها الفينيقية إلى كل أنحاء البحر من المشرق حتى أبعد من موريتانيا. فأسس الفينيقيون مدنا صغيرة على شواطئ صقلية والمغرب وسردينيا وإسبانيا، وبدأوا أيضا استعمار بلاد تونس نفسها. كانوا يسكنون الشواطئ فقط ليتجنبوا الحرب مع قبائل البربر التي كانت تسكن تلك البلاد، وبهذا أصبحت قرطاج المركز التجاري لغرب البحر المتوسط كله قبل القرن الخامس قبل الميلاد. بعد توسع الإمبراطورية الفينيقية وتزايد نفوذها في البحر الأبيض المتوسط، دخلت في مرحلة صراع مع المدن اليونانية، وذلك لأجل السيطرة على التجارة في البحر الأبيض المتوسط، ولهذا قامت بينهما عداوة دائمة. دخل الفينيقيون في مراحل هذا الصراع حروبا كثيرة امتدت لقرون من الزمان مع اليونان ثم الرومان من بعدهم إلى عام 236 قبل الميلاد، عندما هاجم القائد القرطاجي حميلقار برقة إسبانيا. حارب هناك حتى موته في القتال في سنة 228 قبل الميلاد، وبعده قاد جيشه عزربعل. وكان حميلقار برقة قبل موته في 228 قبل الميلاد قد فتح إسبانيا حتى نهر الإبرو، وأبرم اتفاقا مع روما ألا يعبر ذلك النهر. ولد حنبعل أو هانيبعل في مدينة قرطاج في عام 247 قبل الميلاد، ورافق وهو في 9 من عمره والده حميلقار برقة إلى إسبانيا. في عام 221 قبل الميلاد اختاره الجنود قائدا بعد اغتيال صدربعل العادل زوج أخته، فتمكن من بسط نفوذ قرطاج على جزء من جنوب شبه الجزيرة الإيبيرية، بما في ذلك ساغونتو أحد المعسكرات الرومانية. لذا فقد رأت روما ذلك خرقا للمعاهدة التي عقدت إثر الحرب البونيقية الأولى، وطالبت بتسليمها حنبعل، وقد كان رفض هذا الطلب سببا في اندلاع الحرب البونيقية الثانية بين عامي 218 و201 قبل الميلاد. كان حنبعل يكره الرومان، وكانت قناعته أنه على قرطاج أن تحتل روما، وإلا فستفشل كليا. في عام 219 هاجم ساكونتوم، هي مدينة مستقلة وراء نهر الإبرو، ونقض بذلك اتفاق روما مع عزربعل، فبدأ بهذا الحرب البونيقية الثانية. عاش هانيبعل خلال فترة من التوتر على حوض البحر المتوسط، عندما حاولت روما فرض سطوتها على القوى العظمى في المنطقة، وكانت أكبر إنجازاته خلال الحرب البونيقية الثانية عندما سار بجيش يضم فيلة حربية من إيبيريا إلى شمال إيطاليا عبر جبال البرانس وجبال الألب. في سنواته القليلة الأولى في إيطاليا حقق 3 انتصارات مثيرة في معارك تريبيا وبحيرة تراسمينيا وكاناي. خلال 15 عاما احتل حنبعل معظم إيطاليا، ومع ذلك اضطر إلى أن يعود لمواجهة الغزو الروماني لشمال أفريقيا، وهناك هزم من قبل سكيبيو الأفريقي في معركة زامة. ينسب إلى حنبعل اختراع العديد من التكتيكات الحربية في المعارك، والتي لا زالت معتمدة حتى اليوم في معظم المدارس العسكرية على مستوى العالم. الحروب الحنبعلية. تبرز عبقرية التخطيط التي قام بها حنبعل في عدة محطات خاض حنبعل خلالها حروبا ضروسة مع الإمبراطورية الرومانية، بلغ بها أقصى الحدود المستحيلة
كي يهزم روما وتصبح سيرته مادة للأساطير. كانت هيئة أركان جيشه تتكون من ماجو برقة وماهر بعل قائد سلاح الفرسان البونيقي، الذي تقلد هذه القيادة منذ عهد والده حنبعل أميلكار برقة، يكن له حنبعل حبا فائقا، وهيرت وسيناهولس المصري كبير الأطباء، والإغريقيين سوسيلوس وسيلينوس، وبوحة الهندي منجم الحملة، والإسبارتي سوسيليوس الذي علم حنبعل اليونانية. خاض حنبعل أول معاركه ضد الإمبراطورية الرومانية في معركة تيسينيوس التي دارت على شواطئ نهر تسينو. حسمها حنبعل لصالحه بخطة سريعة لعب فيها الفرسان البونيقيون دورا حاسما عندما طوقوا من الخلف كتائب الرومان الثقيلة، بحيث لم تصمت تلك الكتائب برماحها الطويلة أمام حراب القرطاجيين القصيرة والخفيفة والنافذة. وما هي إلا لحظات حتى سقط القنصل بيبيلوس قائد الجيش تحت سنابك خيل هؤلاء الفرسان المردة. بعد تلك الهزيمة لروما، حشدت روما جيشا ضخما في المرة التالية وبقيادة جديدة لتمسح عار هزيمتها في معركة تسينو. ولكن حنبعل كان قد استعد لذلك بأن أعد فخا على ضفاف نهر تريبيا حيث دارت معركة تريبيا، وحسمها حنبعل باختيار مكان المعركة في سهل غمره الفيضان، فأوحلت التربة فيه ولم يكن خصمه على دراية بذلك، وقد اختاره وهو يردد قولة أبيه حميلقار برقة: دع الأرض تقاتل عنك. أمر حنبعل 500 من خيرة الفرسان النوميديين، وأصدر توجيهاته لقائدهم فقال له: توجهوا في بداية الليل إلى معسكر العدو، اقتربوا من خنادقهم راكدين، وعندما يتصدى لكم فرسانه التحموا معهم في معركة، ثم ولوا هاربين ممثلين اندحارا، فسيتبعكم العدو، وجهوه عند ذلك إلى السهل الضحل حيث الكمين. ووقع القائد الروماني في الفخ، وانطلقت المعركة، فأعطى القنصل الأمر ببدء المعركة بتعقب النوميديين المراوغين، وهزم الرومان شر هزيمة. وأهم ما أسفرت عنه هذه المعركة تحالف حنبعل مع شعب غالسيس البين، وانضم له في الشهرين التاليين 14,000 من مقاتليها الأشداء، فاستقبلهم وهو يردد قولته المشهورة: إذا أحرزت نصرا انضم إليك الجميع حتى خصومك، أما إذا حاقت بك الهزيمة تخلى عنك حتى محبوك. وبعد انقضاء شهري الشتاء قرر التوجه جنوبا نحو روما، ووقع في مستنقعات، وانتشرت الحمى بين جيشه، وفقد نتيجة لإصابته بها إحدى عينيه. في اليوم 21 من شهر حزيران يونيو 217 تقدم جيش روماني ضخم تعداده 40,000 بقيادة جايوس فلامينوس نيبوس نحو بحيرة ترازايمين تحت رقابة الفرسان البونيقيين. كان يلفهم ضباب كثيف. كان حنبعل قد رصده بواسطة جواسيسه من بعيد، وترصد للمكان الذي سيخرج منه، وهو يسيطر على المرتفعات التي تشرف على مكان مروره. وفجأة ومن خلال الضباب هاجم القرطاجيون من مواقع مثالية، فكانت الصاعقة المفاجئة تحل على رؤوس الرومان. أرسل حنبعل بسائر فرقه لتهاجم في وقت واحد، وكان يراقب سير المعركة من موقع مرتفع أعلى الطرف الأقصى من طريق البحيرة. وسد فرسان ماهر بعل النوميديون مصحوبين بمشاتل فارقة مدخل شاطئ البحيرة الهلالي الشكل، وهكذا وقع القنصل في نفس المصيدة الذي كان ينوي إيقاع حنبعل فيها. أطبقت عليه كماشة الجيش القرطاجي من كل ناحية، بحيث لم تجد كتائب الرومان مجالا للمناورة ولا حتى للهرب. وما كان الوقت يقترب من الظهيرة حتى كانت موقعة بحيرة ترازمانيان قد انتهت. صار بذلك 6,000 من الجنود الأشداء أسرى حنبعل، وبهذا تمكن الجيش القرطاجي الذي أنهكته الحمى قبل أيام بجياد هزيلة من إبادة جيش روما القوي الخارج للتو من معسكراته، وينعم بكل قوته وعافيته. تمكن حنبعل من هزيمة وأسر 15,000 من خيرة جنوده، وأطلق سراح الأسرى من الشعوب الأخرى، وهو يقول لهم: ما جئت لأشن الحرب على الشعوب المستعمرة، بل ولا حتى على الإيطاليين، إنما جئت لأساعد الجميع ضد حكام روما الظالمين. موقعة كانايا العظمى.
استمرت القوات الرومانية في تكتيكاتها العسكرية بعد هزيمة بحيرة ترازايمين. على الجانب الآخر، بمجرد أن تأكد حنبعل بأن جنوده أخذوا ما ينبغي أخذه من الراحة واستوعبوا تدريبات عالية، قرر المضي في خطة الاستدراج لجيش روما في المعركة القادمة، وخلق سائر الظروف على مدى أشهر لموقعة كانايا العظمى التي دارت رحاها في أغسطس سنة 216 قبل الميلاد. قام حنبعل بمناورات على مدى أشهر دفع بها العدو إلى تحريك قوات جبارة إلى كاناي. كان ماركوس روفوس القائد الروماني صغير السن قليل الخبرة في تكتيكات الحروب، وقد استغل حنبعل هذا فقام بمناورة فهم منها الضابط الروماني أن جيش قرطاج يخاف المواجهة ويتجنب الصدام معه. وقد انطلت عليه مناورة حنبعل عندما أظهر تقهقرا منهزما لزيادة إتقان حبكة الاستدراج الكبير الذي يعده لخصمه المغرور. كان قوام جيش حنبعل 40,000، بينما كان جيش عدوه يتجاوز 100,000، نصفهم من المجندين حديثا. اعتبر حينها أنه أقوى جيش جمعته روما في تاريخها. وزيادة في الخديعة، قام الفرسان النوميديون بغارة صدتها القوات الرومانية بنجاح. تقهقر الفرسان مظهرين انهزامهم، وهذا ما أغرى القنصلين فارو وإيميليوس لمطاردة الفلول المنهزمة. في الوقت نفسه تقهقر القائد القرطاجي ماهر بعل هاربا، وخلفه جيش القنصليين يتعقبانه، وهما غير مدركان بأن الخناق كان يضيق عليهما شيئا فشيئا فوق سهل كانايا المكشوف. عندما التقى جيش روما، وجد الرومانيون أنفسهم يقاتلون في ظروف مزدوجة السوء، فقد كانوا منكفئين بعضهم على بعض، محصوري الكتف إلى الكتف، بينما كان أعداؤهم يحومون حولهم بكامل حريتهم، فيما كان جيش روما منهك القوى يواجهون عدوا متجدد القوة شديد البأس. أعطى حنبعل إشارة البدء. كان يستعمل من بعيد إشارات معينة بدخان منطلق من حزم أعشاب خاصة تطلق دخانا عاليا. كل عدد من هذه المشاعل الدخانية يعني أمرا معينا. حينما حل وقت الظهيرة اختفى فرسان حنبعل. لم يتبقى فارس واحد بين مرتفعات سهل كاناي والمقر الصخري المرتفع، حيث كان مكان القيادة لحنبعل. وعلى طول هذا الامتداد بقيت كتائب مشاة الرومانيين مكدسة بعضها فوق بعض في كتلة بشرية هائلة صماء. على الجانب الآخر انطلق الفرسان النوميديون، وعلى رأسهم قائدهم ماهر بعل ليسد الثغرة التي سيفر منها العدو المنهزم الهارب إلى النهر. كانت الأرض في كل اتجاهاتها ضد جيش روما، وحينها ردد حنبعل بنشوة المنتصر: دع الأرض تقاتل عنك. ونفذ قائد وحداته حرفيا خطته الحربية، فكانت النتيجة أن أبيد جيش روما الضخم. كان من المفترض بعد هذا الانتصار العظيم أن يتوجه حنبعل إلى روما عقر دار الإمبراطورية الرومانية، كما نصحه بذلك عمه وقائد جيشه ماهر بعل. لكن حنبعل كان يرى بأن خطوة كهذه تحتاج إلى وقت طويل للتخطيط والإعداد، فما كان من ماهر بعل إلا أن صاح فيه غاضبا وقال له قولته الخالدة: حنبعل، لقد حبتك الآلهة بنعم كثيرة، فأنت تعرف كيف تحرز النصر، لكنك لا تعرف كيف تستخدمه وتستغله. يجمع المؤرخون على أنه لو عمل حنبعل برأي القائد الفارس ماهر بعل لا تمكن من احتلال روما وتغيير مجرى التاريخ، لأن روما استطاعت بعد هذه الهزيمة تدارك أخطائها واستجمعت قواها. حاصر جنود روما قرطاج طوال 3 سنين بين عامي 149 و 146 قبل الميلاد. نجحوا أخيرا في تدمير قرطاج تدميرا شاملا، فذبحوا معظم المدنيين وباعوا الآخرين كعبيد. حرقوا المدينة ودمروا جدرانها. يقال أنهم حرثوا الأرض بالملح لكي لا ينمو فيها أي نبات أبدا ولا يسكنها أي أحد. انتهت شهرة قرطاج وثبتت إمبراطورية روما. كانت قرطاج خير مثال على روح التصدي والمقاومة والتنظيم والحضارة والنمو، ولربما هذا ما أثار خوف روما العاجزة عن مواكبة التحولات الحضارية في قرطاج. ورغم كل ذلك يفرض منطق القوة بقاءه أكثر مما يفرضه منطق الحضارة، ولكن تموت حضارة القوة وتبقى قوة الحضارة مستمرة. فقرطاج التي كانت في يوم ما مركزا للقوة والحضارة
استهوت أقلام المؤرخين والأدباء والفنانين وغيرهم من جميع أنحاء العالم، كما بقي تاريخ حضارتها وملاحم حروبها تدرس إلى يومنا هذا في أرقى المعاهد والجامعات العالمية.